من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك لم تحرم ما تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. الحلاوة دي يا عم والله جميل، الله يفتح عليك يا عيد. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض
الله يعسل. انا محافظ ابقى يا رب. غنى بس اللي قاعده دي مشروع صغيرين بس سلميه محمود ما سبتكش يا شيخ محمود. ايوه الله. نعم مسلمات مؤمنات قانتات الله اكبر. الله يفتح عليك. نعم
تجليات. الله مجل يا واعي. الله يا شيخ محمود عزام. والله يا ابو احمد عسل. يا أيها الذين آمنوا أنفسكم وأهليكم وقودها الناس عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون عليك يا شيخ محمود. يا ابو احمد يا غالي الله يزيدك. يوم لا يحزن نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا واغفر لنا إنك على
ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله يا سيدنا. يا ابو احمد يا غالي يا ولي النعم عليك يا ابو عزام. فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني الله يعسل ونجني من فرعون ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها طلعت المرات اللي فوق. فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه عليك. الله يا فكاك قراء المنوفيه تبارك